وين تعرفت عليه؟ مشيت نحجم في البلاد اللي تسكن فيها هي. مشيت؟ نحجم. تحجم؟ نحجم. اخي انت تحجم في بلاد مش بلادك؟ بالراس. بحكم الخدمة في النهار هذاك في البلاد هذيك، في المدينة هذيك. déplacement. عندي déplacement. مشيت تحجم في الشهر؟ مشيت نحجم، كلمة تجيب كلمه، كلمة تجيب كلمه. تلفت لي حجام قال لي معرس؟ قلت له مانيش معرس. سالني منين، قداش عمرك، ايش تخدم، كذا. قال لي مانيش معرس. قلت له مانيش معرس. علاش معرس؟ والله. قلت له مكتوب. قال لي انت شنو معناها ال profil نتاعك في الطفل؟ قلت له مثلا نحب كذا وكذا وكذا. قال لي هو عندي بنت. كذا وكذا شنو؟ كم بطل. انا نحب طفله رزينه بنت. ثقف واحد براني. قال لك هذه حاجات معناها مش اي قال لك. قال لي عندي بنت اختي، شوفها كان عجبتك اقصد ربي. والحجام عنده liste menu هو؟ ليه معناتها بالله واحد براني جاب في حاجة قال له عندي بنت اختي، وداها شنو الحكاية هذه؟ الحكاية. قال لك عندي ال profil نتاعك. بالضبط. اي ايش عمل؟ مازال ما كمل. ايمن، احنا المشكلة نعرف كان لقطتك القويين، صح؟ هو فما حاجات ما نعرفوهمش، صح؟ في وسط ال contenu. لا اكيد اكيد، ديما في الرواية راه ما فماش تفاصيل الكل، راه ديما فما جانب مخبي ما نعرفوش حتى. من لا بلا تصور انت ماشي تحجم في البلاد، انت براني، صح؟ يجي يقول لك معرس ولا تقول له لا، يقول لك عندي بنت اختي، مش حتى واحدة يعرفها، بنت اخته طول يدين الزر، الواحد براني لا يعرف ولا شيء. شنو هي الحديث هذا؟ هذه باز عمرها 40، صح؟ يعني باش تموت. ماشي حزام. قلت له. قلت له نشوف ويعمل ربي لي.